لما نجي نتكلم عن خياراتنا الموجودة للحلول شنو؟ فأنا قبل ما أجاوب على السؤال ده داير أجاوب يعني على السؤال اللي قبله، السؤال اللي إحنا بيطرح علينا كثير جدا وإحنا يمكن بيكون طوالي شايفينه سؤال غريب وعجيب، إنه هل أنت مع الحرب ولا ضد الحرب؟ أنا بالنسبة لي ده أغرب سؤال في الكوكب، يعني هل أنت مع الحرب أو ضد الحرب؟ إحنا لا نملك رفاهية الاختيار، لا نملك رفاهية أصلا إنه إحنا مع الحرب أو ضد الحرب. إحنا صحينا من النوم لقينا الحرب جوا بيوتنا مش جات جنبنا، الحرب دي لقيناها دخلت جوا بيوتنا، فإحنا ما كنا بنملك خيار في بداية الحرب إنه إحنا نكون مع الحرب أو ضدها، اتفرضت علينا. الخيار الثاني إنه حسي إحنا مع إيقاف الحرب ولا ما مع إيقاف الحرب. الحقيقة إنه إحنا بنحلم باليوم التقيف والحرب، يعني أنا متأكدة تماما ما في مواطن سوداني ما متضرر ضرر بليغ. الحرب دي دخلت جوا اللحم الحي بتاع المواطنين السودانيين، كلنا متضررين من الحرب. لكن السؤال ما إنه يعني قصد إنه هي تجيف دارين تجيف حسي دي أمنياتنا، لكن هل ده الواقع؟ مشكلتنا احنا شويه شعب عاطفي، فمرات يعني بنخلط الامور بين الحاجه اللي احنا متمنينها والواقع اللي عندنا. هل الحرب تقيف والجنجويد قاعدين؟ هو ده المفروض يكون ده الشرط الاساسي اللي بنتكلم فيه على الحل. ما في حل اساسا ممكن يشمل وجود الجنجويد كوجود عسكري، وجود اقتصادي، وجود سياسي. اي حل بيشمل وجود الجنجويد في اي حاجه من الحاجات دي بيعني دمار الدوله السودانيه للابد. حقول لكم المشكله دي مثلا باختصار ممكن نعاين عشان نشوف هل احنا حسي مشاكلنا الحاليه سبب الحرب ولا سبب الجنجويد. كاختصار كده، مثلا الجزيره، ولايه الجزيره هل كانت فيها حرب؟ الجزيره دي الجيش عمل فيها لا للحرب وانسحب عديل خلاها للدعم السريع، ودي حاجه حتكون نقطه سوداء في تاريخه، يعني لانه خلى المواطنين للدعم السريع. اسوأ انتهاكات حصلت في الحرب دي حصلت وين؟ حصلت في ولايه الجزيره، اسوأ من الخرطوم واسوأ من دارفور. حصلت في الجزيره اللي هي ما فيها حرب، ما فيها اصلا اي حرب، تم فيها الانسحاب. الجنجويد لما استفردوا بالمواطنين حصل شنو؟ اسوأ الانتهاكات حصلت فيها. هسه حاليا ال10 مليون نازح اللي بينزحوا ده اللي بينزحوا ليه؟ بينزحوا بسبب الحرب. احنا كنازحين احنا نزحنا ليه؟ نزحنا بسبب الجنجويد، ما نزحنا بسبب الحرب. فانا بشوف انه نخط العقده في المنشار. الموضوع ده هو الجنجويد اكثر من كونه هو الحرب. ايقاف الحرب مع وجود الجنجويد ما عنده اي معنى. دي الحاجه الاولى. حتى انت ذاتك كنازح، انا حاسس لو قال لي ارجع بيتكم والله لكن الجنجويد قاعدين على بعد 10 كيلو 100 كيلو مني، حقدر ارجع؟ هل السودان كدوله حيقدر يقوم؟ هل في مستثمر واحد حيجي يعمل اعاده اعمار؟ ما فيه. احنا لما نرضى او نقبل باي حل يجينا فيه وجود الجنجويد معناه احنا قبلنا تماما انه احنا نستغنى عن مستقبلنا، لانه ما حيقوم السودان. دي الحاجه الاولى. فعشان كده اذا كان في تفاوض انا ممكن اتفاوض مع الجنجويد في حاله ان هم دارين يستسلموا او دارين حل ما يكون فيه جنجويد، دي الحاجه اللي انا ممكن اقبلها. لكن اي حل بيجيب لي جنجويد مشكله. عشان كده حسي انا لما اجي اتفاوض معاهم حاليا، انا مشكلتي حسي في موضوع التفاوض شنو؟ لما اتفاوض معاهم والكفتين قريبات لبعض حيكون في تنازلات او تسويات. هل احنا ممكن نتنازل عن شنو للجنجويد؟ طيب شنو هي مطالبهم؟ الجنجويد لما بيطلعوا بيقولوا والله يا اخي احنا 56 دوله 56 والكيزان وشنو الفلول، هل دي مطالب؟ اي جهه تمردت في السودان، اي زول اتمرد قبل كده كان عنده مطالب تنميه وتهميش وغيره، لكن هم ما عندهم مطالب. مطالبهم يا السرقه والشفشفه والسلطه والحاجات دي. زول جاي يسرق خيراتك حتساوموا على شنو؟ شنو المساومه اللي كده احنا ممكن نقدمها لهم؟ ما في. فهي دي المشكله. احنا يا اخواننا محتاجين نخط الحاجه دي في راسنا، انه نهايه الحرب مع وجود الجنجويد مشكله كبيره. دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، هل الجنجويد هم قوه عسكريه لا تقهر عشان كده احنا محتاجين نستسلم لهم؟ يعني هل هم قوه عسكريه نقنع انه خلاص والله احنا مجبورين على الحل ده؟ لا. حسي لو راجعنا شفنا التاريخ بتاع الحرب دي، كل المدن الكبيره اللي دخلوها الجنجويد دخلوها بعد انسحاب، سواء كانت مدني سواء كانت سنجة، حتى نيالا اي قاتلوا فيها الجيش بشرف، لكن في الاخير الذخيره انتهت. ودي ذاته سؤال يعني يوجه لقياده الجيش، كيف الذخيره تنتهي في مدينه مهمه زي نيالا؟ فكل المدن الكبيره اللي هم استولوا عليها بشنو؟ استولوا عليها بانسحاب. ما في مدينه كبيره هم دخلوها بالقوه عشان تقول لي والله احنا ما عندنا طريقه نغلبهم. الحرب دي موقف الحل فيها ومعطل كل الحاجات الحاصله فيها هي اسباب سياسيه ما اسباب عسكريه. ما في استحاله للحسم العسكري، في مشاكل سياسيه حاصله. قياده الجيش ذاتها قاعده تلعب بينا سياسه، دايرين حل نص نص. يعني العمليات في مدرمان وقفت ليه؟ احنا بعد التقاء جيش الكرري وجيش المهندسين الناس قالت خلاص هيحصل انفتاح في مدرمان بعد تحرير الاذاعه. حصل شنو؟ شهور طويله العمليات بتتجمد ليه؟ ففي اسئله كثير احنا محتاجين نسالها ومحتاجين نضغط سياسيا. احنا كشعب السوداني واحنا كمواطنين سودانيين عندنا مصلحه حقيقيه في الحرب دي، محتاجين نضغط على اطراف الحرب، محتاجين نضغط على قياده الجيش، محتاجين نضغط على الممولين. ودي النقطه المهمه. الدعم السريع هو عباره عن اداه بنفذ حاجات بتاعت اطراف خارجيه، هو مجرد اداه بنفذها. احنا قادرين نضغط على الاطراف اللي بتموله، قادرين نعمل حملات اعلاميه، احنا ما عاجزين. احنا قبل كده اشتغلنا بلو فور سودان، يعني كانت حاجه ضغطت على الانقلاب وضغطت على المجلس العسكري وقادرين نشتغلها ثاني. فانا يعني بوجه للناس كلهم انه احنا يا جماعه مفروض نطلع من خانه المتفرج لخانه الفعل. مفروض يكون في فعل مدني يوازي الخطوره. دي حرب وجوديه، مفروض يكون في فعل مدني يوازي خطوره الحاجه دي.
بالنسبة